الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. النظام الثاني من أنظمة الخمسة للحياة النظام العقلاني للحياة. غالبا ما يكون أتباع هذا النظام من الأثرياء، فإن اهتمام الشخص الذي يعيش حياته هو أن آكل جيدا وأن أشرب جيدا وأن أنام في مكان جيد وأن أشبع رغباتي الجنسية بشكل كامل يغلب عليها الذوق الجمالي، وأن أبدو محترمة بين أصدقائي. إذا كنت تشرب الشاي في كوب فسيكون المذاق هو نفسه، لكنك لا ترغب في الحصول على أطقم الشاي فرنسية له، لا يهتم بالحلال والحرام، أنه يريد فقط إرضاء ذوقك مهما كان الأمر. والأول أي نظام الحيوان للحياة، والثاني أي نظام العقلاني للحياة. كلاهما من أسوأ النظم الحياة، ولكن أتباعهما بالملايين، نعوذ بالله من ذلك.